والشباب، الله يجازيكم، الله يجازيكم بخير. tournoi ولا سكيتشات ولا المسلسل ولا كل غان اتقى ربي تبارك وتعالى. هذه المسألة قضية الفنانين والممثلين أكنا ودي يهضر ربي تبارك وتعالى. هتيتمات نغطيا والله الذي لا رب سواه إنكم لتبارزون رب العزة بالمعصية. أن تبيكش متي قاس النون التماغ من ربي تبارك وتعالى نورس الظلم. تعالى الله عما يصف الظالمون علوا كبيرا. هل كل اللي يسكن المسلسلات أتكلم الأفلام أتكلم ما مرقا ما تيزلين الروايز هن كل غاد أن الله العلي العظيم بلا خصوني يوريغا حسب تاسو السماع غونتنيق أتي تكتيم تجمعتات اللي سوني أبو عمر. القضية الفنانين الممثلين الروايز الأوركسترات لي جروبات توباتي ربي تبارك وتعالى. هالنوازم زنونايا هالنوازم زنونايا داير ما غاتوبني ربي تبارك وتعالى. والله تينوني غونشكا أبليس ونري غافولكي هاني كانوا روسي ضد تحت التاير ولا يين كانت غنان تكريا والله تينونري بلا وفولكي. وشهد الله سبحانه وتعالى هي العدد من الروايس يتوبني ربي تبارك وتعالى فني يصرح يا العدد هو اللي يموت ولا هو اللي يسون بلا ونتا الدغيس ما نسنقت شخصيا كير غد الروايس اللي يلتزم من غير توبني ربي تبارك وتعالى. تعود نكرا الله صرا فما سن الروايس غير اللي سالان غمس الاستوديات ولا جلس نتا الروايس ولا كل غان هان ربي تبارك وتعالى كني هان ربي سبحانه وتعالى يمهل ولا يهمل. أكون يهضر ربي تبارك وتعالى رارة العقل العدد من الروايس ما سيموت رارة العقل. الله يجازيكم بخير. إلا ما وري موتنا اللي غي خلا، إلا ما وري موتنا اللي غي بيضر، إلا ما وري موتنا اللي غي يجي السرطان، إلا ما وري موتنا اللي غي يقورا سيار الحال. توباتي ربي تبارك وتعالى كنا ودي يهضر ربي سبحانه وتعالى والله الذي لا رب سواه أتينا ونريغ بلا فولكي. توبة أنا يتمتنا غاتيا نشرك ديون قبلت، نشرك ديون التوحيد، نشرك ديون السنة سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، نشرك ديون أول ربي تبارك وتعالى والله نكون نريغ بلا فولكي. أدور الثامن ولاوني تكاني زا الشاقورت أنا قلنا قجدر غما سوخسي هانكي والله تينو كنو الصيغ بلا صغون شكلي لمد غدار ربي تبارك وتعالى السنة سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. هان راه ديوني لوح ربي تبارك كانت ما دون تصواحاتين ولا المال نون ولا ثروة نون ولا الأحباب نون والله ورتي تسوسوس. أما حديد اللي تخطف جود توبي ربي تبارك وتعالى توبي ربي سبحانه وتعالى. أنا غالي دات الهيد هالنهار طالتي الأمة والله ما تصدرتي الذنوب اللي كيزدنوب العباد. طرويسينا كنت يهضر ربي يوريام تما سوق راس وبانتي ربي تبارك وتعالى. هان غنورامي الشي لا المسبوحن ولا تاونزان ولا الشيطان ولا الصيان ولا المضمن ولا السوتر ديال التشكيط من دار الجمهور ولا كم تالغ المدن ولا كم تشجعن والله بلا يد محيدة فيان ان الله بلا يد محيدة فيان والله مهيس ثلاثة مية هانور هيس لهي الدمية هان بنادم يغايس تصامد راه نتفاق يغايس يتصيلين وينس هانو سارة ستفاق هلا تروى الحلال غونشكا لعل وعسى اي غونشكا السبب مسادي توريم سوخراسنا ربي تبارك وتعالى. طرويسينا كنت يهضر ربي استيسي مازيغنا تيام استيس الحرة تيام تيم الحرين هاد ما ديال لي تزيان تسفالكي دود منس تيم تازولت تيم تسوي تيم المشبوح هاد ما يسكن غيكان والله بلا تيوايوين سمايا انت ويا انت تدير لي تزيان باش تنزل هاد ما ديت تزيان لا رمضان ولا بلا رمضان تا اللي ديت تزيان باش تعجب مدنها انت ويا حتى اللي رينس حتى لا مكان مدن الفلوس يعني وتسوي بلا مي وتسوي بلا جوج فرانك تنزات جوج دريال كيلو هي 80 كيلو عن 160 ريال 160 ريال تسوى السوق. اما انت الحور تانو راس تزر سيزرين ها انت الحور تورا تسلات حتى يوالنس ها انت الحور تورا تزريغ من يدني اما كنت يهضر ربي نضربي ربك كنت يهدو هانيك والله تينا ونتريغ بلا فولكي راه انت دي توري مسوق راس راه انت توب انت ربي تبارك وتعالى هاتي المناسبه هاتي لا دي يستر رويسينا تزلط لا دي يستر رويسينا في تونس العمره لا دي يستر رويسي ويني هان غونش كان يختري دامي قبل ربي تبارك وتعالى ان تسلت وفولكي توبي ربي سبحانه وتعالى التوبه توبه النصوحه كيسيلا التوبه ربي تبارك تيوري تسمى سوق راس ها نور زاتي الدنوب وكزرتي وين ميزمي ازوي ظنني مطال تفتن ديال العدد الامه أكون يهضر بكذلك الممثلين الله يجازيكم بخير. أديتو الريم صغار زود وكاني مازال زود وتنوريكا أديتو الريم توب مي ربي تبارك وتعالى الدنيا تنورة تصفرا هان مشكل هان غادرة في الغارغي وعند الله تجتمع الخصوم. هان غاد هان الدنيا تتدي فلت غا يا العدد اللي شرط لا التخرة لا تماضون إلا الزلازل إلي البراكين إلي الجفاف إلي الغلا إلي الابتلاء يا العداد يصلبان ربي تبارك دي صوف سيسم يا لعل الدوري لعل الدوري زما سو غراس. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. هل كل مشكل بما كسبت أيدي الناس؟ فهنا السببية بسبب ما كسبت أيدي الناس. هل كل هاد اللي كم نكري زعما الذنوب زعما المعاصي الآثام الأوزار اللي دالها العباد. نضرب ربك كون ديرها سوق راس. أنا تروى الحلا نكي هان وماتونا مسلماتية. هل ريغاون غارة فولكي. ريغاون ديتو سوق راس. الفنانين يعني ويد الممثلين ولا الرويس ولا ترويس نقولها حتى بالدارجة، حيت شي بعضين تيقول لك لا انت معدي غير على الامازيغيين، تدوي غير على الامازيغيين، تندوي حتى مع خوتي العرب الممثلين والناس المغنيين وما يسمى بين قوسين الفنانين. راه هادشي والله ما تقد عليه، راه ما تقدش على العذاب ديال الله سبحانه وتعالى، وانت تبارز الله سبحانه وتعالى بالمعصية. وفيما يخص شهره الفاضل المبارك وهو رمضان، وانت درتي سكيتشات والتمثيليات والاغاني والمسلسلات وتبارز الله بالمعصية نهارا جهارا، راه هادشي راه بيتحاسب عليه. الله يهديك، انا تندوي معاك، انا راه خوك مسلم، انا راه بغيت لك الخير، انا بغيت لك الخير وتنوصيك، وداكشي اللي بغيت لراسي بغيتو لك انت. لا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه. رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كما روي ذلك عنه: بلغوا عني ولو آية. راه هذا الخير بغينا الخير لروسنا، وبغينا الخير لولادنا، وبغينا الخير لخوتنا، وبغينا الخير يعني جميع المسلمين في مشارق الارض ومغاربها، بل لجميع المخلوقات. بغينا الخير للثقلين الجن والانس المكلفين، يعني غادي يتحاسبوا في عرصات يوم القيامة، الثقلين الجن والانس اللي هما مكلفين باتباع شرع الله سبحانه وتعالى، راه بغينا لهم الخير. راه الله سبحانه وتعالى قال للنبي صلى الله عليه وسلم: وما ارسلناك الا رحمه للعالمين. راه للعالمين، راه حنا بغينا لكم الخير، الله يجازيكم بخير. راه دي مناسبة ديال التوبة، ومناسبة ديال الانابة، ومناسبة ديال الرجوع الى الله سبحانه وتعالى. وراه الناس يبكيو في الحرام، وائمة ديال الحرام، وقابلهم صحابه رسول الله صلى الله عليه وسلم، قابلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم على جلاله قدره، كان يسمع له ازيز كازيز المرجل من البكاء. هذا راه رسول الله صلى الله عليه وسلم ويبكي، الذي غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. لو تعلمون ما أعلم لبكيتم قليلا، أو لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا، ولخرجتم إلى الصعودات تجأرون إلى الله، وما استمتعتم أو ما تمتعتم بالنساء على الفرش، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. قال لك النبي صلى الله عليه وسلم راه كون كتعرفوا داك الشيطان عرف، راه غادي تقلوا من البكاء، وغادي تقلوا من الضحك، وتكثروا من البكاء، وغادي تخرجوا يعني تخرجوا الى الصعودات، بحال اللي قلتي الفيافي والقفار، الرق، بتخرجوا للرق، تجأرون الى الله، تغوتوا على الله سبحانه، تبكيوا على الله تبارك وتعالى، تتضرعون الى الله سبحانه وتعالى. وما تلذذتم، هذا هو اللفظ، وما تلذذتم بالنساء على الفرش، وما عمرك تلذذ بالعيالات يعني في الفراش، يعني لذة الجماع ما غاديش تحس بها نهائيا. وما تلذذتم بالنساء على الفرش كما قال عليه الصلاة والسلام. هل ان النبي صلى الله عليه وسلم الحديث فلسطرون اهل العلم انك ما ديس مشكل السنة راه تسيدروس مهم راه تسيدروس ما ما سمي غما انت تصير تسير ما ما سمطا راه ديت فوق سلاركو كتقام تغيوت في ربي تبارك وتعالى. وما تلذذتم بالنساء على الفرش، والله تمتع مسمى المغرين ولا الفرش. واش كتكون ماذا كما لا القضية ان نور سهلة تروى الحلال.